السلام عليكم يا أحلى متابعين. بنبدأ كلامنا بالصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وما تنسوش دعمنا باللايك والشير للفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصلكوا إشعار بكل جديد بنعمله. معنا النهاردة مع فيلم جديد وبلاك بانثر واكاندا فوريفر. لو أول مرة بتشوفنا ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس وتدعم حلقة النهاردة باللايك والشير، ويلا نبدأها على طول. فيلمنا بيبدأ في مدينة واكاندا مع مشهد للملك تاتشالا وهو بيتعالج. بتحاول أخته شوري إنها تساعده بكل أدوات التكنولوجيا اللي عندها، لكن للأسف كل المحاولات بتفشل والملك بيموت. بيحصل جنازة كبيرة جدا علشان تليق بالملك تاتشالا اللي كان محبوب من كل الشعب بتاعه، علشان كده كانوا كلهم زعلانين عليه. وبيعدي سنة من وفاته وبنشوف الملكة روموندا بعد ما بقت هي حاكمة واكاندا على موت ابنها تشالا، وبتكون داخلة في اجتماع للأمم المتحدة في جنيف في سويسرا. بيقول مندوب الأمم المتحدة إنهم حاسين بخيبة أمل ومش بتمدهم بمعدن الفايبرنيوم، وبيقول لهم إن الدول خايفة إن واكاندا تستخدم العنصر ده في صناعة أسلحة دمار شامل، لكن الملكة روموندا بتقول لهم إنها مش هتفرط في موارد واكاندا مهما حصل. السبب إنها خايفة من استخدام الدول للمعدن ده، وبتعرفهم إن في واحد من مراكز الأبحاث التابع لواكاندا في مالي حصل هجوم عليه من قوات فرنسية بهدف سرقة المعدن من هناك، لكنها كانت عارفة الهجوم ده ومستعدة ليه، وقدرت تخلي القوات بتاعتها تقبض على الجنود دول. بتأمر الحرس الملكي يدخلوا الجنود قدام المجلس وبتأمرهم يركعوا قدامها، وبتعرف كل المجلس ان المرة دي عدت على خير، لكن المرة اللي جاية لو حصل اي اعتداء تاني هيكون رد فعل واكاندا قاسي وهتقوم حرب بسببه. بنروح بعد كده للمحيط الأطلنطي في واحد من مواقع التنقيب عن الفايبرنيوم، وبنشوف قوة البحث الأمريكية وهي بتدور على المعدن في أعماق المحيط، وبيستخدموا جهاز تنقيب اخترعته طالبة عبقرية في الجامعة. فجأة بيحصل هجوم من أعماق المحيط وبيموت الغواصين اللي كانوا تحت. بعدها بيخرج عدد كبير من الجنود وبيحاوط محطة التنقيب، وبيبدأوا إنهم يغنوا بطريقة عجيبة وبيعملوا طقوس في المية. ساعتها عمال التنقيب بيحسوا إنهم مسحورين وبيرموا نفسهم في المية من غير ما يعرفوا إيه اللي بيحصل. وقائدة الموقع لما بتشوف كده بتحاول تسد ودانها علشان ما تسمعش الطقوس دي، وبعد كده بتبعت نداء استغاثة بسرعة وبتقول إن في واكنديين بيهجموا عليهم، وبتحاول تمسك المسدس بتاعها وبتروح تضرب الجنود دول بالنار، لكن الرصاص مش بيأثر فيهم. بعدها بتجري علشان تركب مروحية الإنقاذ وتهرب. بتلاقي مجموعة من الجنود دول ماسكين في الطيارة علشان يوقعوها، لكنها بتقدر تهرب منهم وتطير، لكن بعد شوية بتكتشف إنها مش عارفة تسيطر على المروحية وبتقع منها في المية علشان يبقى كل اللي كانوا في الموقع ماتوا. بعدها بنشوف الملكة ريموندا وهي في الطريق رجعوها لواكاندا، وبتوصل ريموندا على مركز الأبحاث وبتقابل شوري بنتها. تعرف إن شوري شغال على تقنية جديدة اسمها بدل الإكسو، ودي بدلة بتدي اللي بيلبسها قوة خارقة. وبيكون اليوم ده الذكرى السنوية لوفاة تاتشالا، ولما بيروحوا يزوروا قبر تاتشالا بتفضل ريموندا تتكلم مع شوري إنها لازم تتخلص من لبس الجنازة علشان هو ده اللي مخليها لسه متعلقة بتاتشالا لحد دلوقتي. وشوري بترفض وبتقول لها إنها مش عايزة تعمل كده علشان تفضل فاكراها. بس لما بيتكلموا بيخرج من المية شخص شكله غريب وبيكون طاير وعنده جناحات في رجليه، بيعرفهم بنفسه إنه اسمه كوكولكان، لكن أعدائهم مسميينه نايمور. بيعرفوا من الجيش الأمريكي كان بيحاول يستخرج الفايبرنيوم من مملكته، وساعتها الملكة بتقاطعه وبتقول له إنه مفيش فايبرنيوم غير في واكاندا بس. لكن شوري بتشاور لها على اللبس بتاعه اللي بيكون أغلبه من الفايبرنيوم أصلا، وبيكمل كلامه بيقول لهم إن تاتشالا هو اللي عرف العالم كله بقوة الفايبرنيوم، ومن وقتها والناس كلها بتجري عليه علشان يستخدموا قوته. بيطلب منهم المساعدة إنهم يلاقوا البنت اللي اخترعت آلة التنقيب عن الفايبرنيوم دي ويسلموها ليه، وهو هيتصرف معاهم. وقبل ما يمشي بيحذرهم لو حد عرف بوجوده أو فكروا ما يسمعوش الكلام هتكون الزيارة اللي جاية مع جيش أكتر من عدد الشعب اللي في واكاندا كلها. وبعد ما بيمشوا بيتفاجئوا بجهاز التنقيب بتاع الفايبرنيوم موجود قدامهم، وبيكونوا مستغربين هو الجهاز ده جه هنا ازاي. بعدها بتجتمع الملكة ريموندا مع كل القبائل والقادة علشان يشوفوا هيعملوا ايه مع نايمر، وبيتفقوا انهم لازم يتخلصوا منه لانه سبب خطر كبير على واكاندا. وتقترح الجنرال اوكايا انها تروح تجيب البنت دي بنفسها علشان تحميها من نايمور، والملكة بتوافق على الاقتراح ده، لكن شوري بتقرر انها تروح معاها. الملكة بتكون مش موافقة لانها خايفة على الاميرة شوري، بس الاميرة بتفضل تزن عليها لحد ما بتوافق وبتقول له اوكايا تخلي بالها من شوري. بنشوف الناحية التانية في فيرجينيا في أمريكا شخص اسمه روس، وده عميل في المخابرات الأمريكية، بيكون بيجري وبيتدرب في اليوم ده وبيلاقي حشرة معدنية طايرة جنبه، وبيعرف إن دي من واكاندا، وبيروح علشان يقابل أوكاي وشوري. بيسألوه عن مكان العالمة اللي اخترعت الآلة بتاعة التنقيب عن الفايبرنيوم، وروس بيكون مش عايز يقول لهم حاجة لأن أمريكا بتدور على الفايبرنيوم ومحدش في البلد كلها يقدر يعمل آلة تانية غير اللي ضاعت إلا البنت دي. بيقول لهم إن دي كده خيانة عظمى وممكن يتعدم بسببها، لكن شوري بتقول له إنه مديون ليها ومديون لأخوها تاتشالا وده وقت رد الجميل.
فعلا بيقرر روس يقول لهم على مكان البنت اللي اسمها ريري، وبنروح بعد كده لجامعة كامبريدج وبنشوف اوكايا وشوري وهم واقفين يراقبوا البنت ريري بيفكروا في خطة يخطفوها بيها. لكن شوري بتقرر انها تروح تتكلم معاها بكل هدوء وبتقول لاوكايا ما تتدخلش وتديها 5 دقايق علشان تخلص من الموضوع ده. فعلا بتروح شوري على اوضتها وريري بتكون فرحانة انها قابلت شوري وبتقول لها انها عارفاها وهي اميرة واكاندا، وبتعرض عليها شوري تيجي معاهم لان في خطر ولو نيمور قبض عليها هيقتلها. فعلا ريري بتوافق وتروح على الورشة بتاعتها علشان تاخد منها الابحاث والشغل اللي شغال عليه الفترة دي. وفي الوقت ده بيوصل علماء المخابرات الامريكية وبيكونوا عايزين ياخدوا ريري معاهم وبيكونوا فاكرين ان شوري واوكايا جايين يخطفوها، ويفضلوا يقولوا لهم يسلموا نفسهم لكنهم بيقدروا يهربوا. وريري بتقدر تلبس بدلة حديدية وبتطير بيها من فتحة السقف، وبيحصل مطاردة وقتال بينهم كلهم في مكان قريب من المحيط. وفجأة بيترمي حبل على ريري وقنبلة مائية بتعمل موجة كبيرة جدا، وساعتها بيغمى على ريري وشوري وبيقعوا على الأرض. وكايا بتقطع الحبل اللي كان رابط ريري وتتفاجئ بجنود لونهم أزرق راكبين على حوت وخارجين من المحيط علشان يحاربوها. وكايا بتقول لهم إن محدش هيأذي البنت دي مهما حصل. بيحصل قتال بينهم وبتقدر شوري إنها تهزمهم كلهم لحد ما بيجي القائد بتاعهم وبيواجه شوري وبيتغلب عليها وبيرمي عليها قنبلة مائية بتوقعها في المية. في الوقت ده بتفوق شوري وبتقول لهم إنها أميرة واكاندا وبتطلب منهم يودوها لنايمور من غير ما يأذوها ولا يأذوا البنت اللي معاها. فعلا بيعملوا كده وبياخدوا شوري وريري معاهم وبيلبسوهم أقنعة علشان يقدروا يتنفسوا تحت المية ويمشوا. بعدها بنشوف في موقع الحادث العميل روس وهو لسه واصل علشان يعرف آخر الأخبار، وبتوصل مديرة المخابرات واللي اسمها السيدة دوفونتين، وبتكون دي طليقة روس تسأل عن الأدلة وهي متأكدة إن الوكنديين اللي عملوا كده. وبيلاحظ روس الأسورة بتاعة الذكاء الاصطناعي بتاعة شوري موجودة على الأرض، فبياخدها وبيحطها في جيبه من غير ما حد ياخد باله. بعدها بنرجع لمدينة واكاندا وبنشوف أوكايا وهي واقفة قدام رايموند علشان تقول لها اللي حصل، وبتعرفها بمواصفات الجنود اللي هجموا عليهم وانهم كانوا اقوياء جدا ولونهم ازرق. والملكه بتتضايق من اوكايا وبتقول لها انها ما قدرتش تحافظ على شوري زي ما وعدتها، علشان كده بتقرر تشيلها من منصبها. واوكايا بتفضل تتحايل عليها انها تسيبها وتديها فرصه تانية ترجع، وبتقول لها انها ترجع شوري، لكن الملكه بترفض. وبعدها بتقدر تحدد مكان شوري من التتبع بتاع الاسوره اللي كانت معاها، بتصل عليها وبيرد روس اللي كان في طريقه علشان يوصل ديفونت لمقر الوكاله في لانجلي، وبيعرفها ان لها الاسوره في مسرح الجريمه وهو مش عارف مكان شوري دلوقتي فين. بيعرفها ان الوكاله بتتهم واكاندا بكل الاحداث اللي حصلت دي. الملكه بتقول ان في قوه جديده ظهرت على الساحه وهي مش هتقدر تقول له اكتر من كده دلوقتي علشان سلامه شعبها. بعدها بنشوف الملكه لما قررت تتحرك بسفنها وتروح على مدينه هايتي، بتقابل واحده اسمها ناكيا، وبنعرف ان ناكيا عامله مخابرات وكنديه وهي عايشه متخفيه دلوقتي. الملكه بتطلب منها المساعده في انهم يحددوا مكان شوري. فعلا ناكيا بتتحرك وبتروح على المكسيك وبتبدا تدور على شوري. في الوقت ده بيكون نايمور طالب انه يقابل شوري، ولما بتروح شوري تقابله بتلاقي عنده عقد جميل من القرن 16 وبيقول لها ان ده عقد امه وانه كان عايش وقتها. وبيبدا يعرفها ان الشعب بتاعه كلهم اتعرض لمرض الجدري اللي انتقل لهم عن طريق الغزاة الاسبان لما جم احتلوا المدينه بتاعتهم، علشان كده قرر الشعب كله يسيب الارض دي ويمشي. مستعانوا بالطبيب بتاعهم واللي اسمه تشاك عرفهم على عشب البحيره لها خواص سحريه موجوده تحت الميه. عملوا منها تركيبة وكل القبيلة شربوا منها، لكن أمه رفضت تشرب لأنها كانت خايفة على الجنين اللي ببطنها اللي هو نايمور، لكنها اقتنعت في الآخر إنها تشرب علشان ابنها. بعد شوية بتسمم كل القبيلة وبيموتوا، لكنهم بيكونوا ما ماتوش وبيكونوا تحولوا للون الأزرق بس، وما بقوش قادرين يتنفسوا فوق على الأرض وبقوا عايشين في المية زي كل الكائنات البحرية. بعد شوية كبر نايمور وبقى هو الملك، ورجع انتقم من الغزاة اللي كانوا السبب في موت أمه. وبعد ما بيخلص كلامه بتطلب منه شوري انها تتفرج على حضارة المدينة اللي عايشين فيها واللي اسمها مدينة تالوكان. فعلا بيوافق وبيديها بدلة مقاومة للضغط، وبينزلوا هما الاتنين للعاصمة تالوكان. بيشوفوا ان القصر الملكي مصنوع بالكامل من الفايبر نيوم، وبيعرفها نايمور ان كل اللي عايزه بس انه يحمي شعبه ويحمي الموارد بتاعته، علشان كده هو عاوز يتخلص من العالمة اللي مسببة خطر عليهم دي. بعد شوية بيرجعوا مع بعض وبيديها عقد أمه وهدية، ويطلب منها ان واكاندا تتعاون معاهم علشان يقضوا على الخطر ده. وشوري بتقول انها مش هتسمح ليه يقتل ريري. بيعرفها ان لو واكاندا ما تعاونتش معاهم هتكون اول دولة يحاربوها. في نفس الوقت ده بتكون ناكيا قدرت توصل للشاطئ، تعرف تحدد مكان شوري من الحلق بتاعها اللي شغال بالذكاء الاصطناعي. الملكة بتقول لها تتحرك وترجع شوري بأي تمن، وبيجي رسالة لنايمور ان في حد عايز يتكلم معاه على الشاطئ. لما بيخرج نايمور بيعرف انها الملكة رايموندا بنفسها، وبتكون دي خطة علشان تقدر الملكة تسحب نايمور برا المملكة وتسمح لناكيا انها ترجع شوري. فعلا بتنزل ناكيا ووصلت وهجمت الحراس، لكن بنت نايمور بتحط السلاح على رقبة شوري، وساعتها ناكيا بتقتلها وبتاخد شوري. وشوري بتكون متضايقة وبتقول لها ان كده هتقوم حرب كبيرة بين المملكتين. بعد شوية بيرجع نايمور وبيعرف باللي حصل وبيقول ان كده الوكنديين غدروا بينا ولازم يدفعوا الثمن، وبيجمع كل شعب مدينة تالكون وبيجهزهم للحرب. بعد شوية بيبدأ الهجوم على واكاندا، وبيتفاجئ كل الشعب بمية مغرقة المدينة كلها،
ونشوف جيش تالكون وهو بيهجم على المدينة وبيدمر كل اللي فيها، وبيستخدموا الأغاني السحرية بتاعتهم والطقوس اللي بيعملوها علشان يسحبوا الجنود ويرموهم في المية. وبعد شوية بيخرج نايمور وبيقول له جنوده إنهم سحبوا الحراس بتوع الملكة بعيد عن القصر، واللي جاي ده بتاعك أنت. فعلا بيروح نايمور على القصر وبيقابل الملكة وريري. الملكة بتقول لريري تهرب هي من هنا بأقصى سرعة علشان هتموت. وفجأة بيظهر نايمور وبيرمي عليهم قنابل مائية كتيرة وبيغرق القصر كله. بعد شوية بتوصل شوري وأوكيا وبيحاولوا يسعفوا ريري والملكة. نايمور بيقول لهم إن اللي حصل دلوقتي كان تمن بسيط، والمرة اللي جاية هيجي بعد أسبوع ومعاه الجيش بتاعه كله علشان ينتقم منهم. وبيقول له شوري إنك أنت بقيتي الملكة دلوقتي. وفعلا بتشوف إن الملكة رايموندا ماتت في الاشتباك اللي حصل ده، وشوري بتفضل تعيط عليها وبتكون زعلانة جدا على فقدانها، وبيعملوا لها جنازة كبيرة وبيزعل عليها كل أهل واكاندا. الناحية التانية بنشوف روسو وبيته وبيتفاجئ ديفونتين عنده وبيسألها ازاي دخلت هنا أصلا. بتفتح التلفزيون وبتوري له أخبار وفاة الملكة رايموندا، والأخبار بتقول إنها كانت بسبب حرب أهلية حصلت في المدينة. بتعرفوا إنها كانت حاطة له أجهزة تصنت وسمعت كل الكلام اللي قاله للملك، وبتوجه له تهمة الخيانة ونقل الأخبار الخطيرة برا البلد ودي عقوبتها الإعدام. وبنرجع لواكاندا مرة تانية وبنشوف شوري وهي بتستخدم الأسورة بتاعت أم نايمور، تستخلص منها مواد وبتحط عليها الحمض النووي لتتشالى أخوها علشان تقدر تعمل الأبحاث بتاعتها علشان تشوف احتمالية نجاح العملية دي. وبتكون ريري واقفة تتفرج عليها ومنبهرة بالتكنولوجيا اللي موجودة في واكاندا. تسأل شوري ازاي أصلا نايمور والشعب اللي معاه بيقدروا يتنفسوا تحت المية وهم ما عندهمش خياشيم، وبتفكرها في القتال اللي فات لما كان نايمور كل شوية ينزل المية ويخرج تاني، وإنه احتمال يكون بيستمد قوته من المية ولو قدرنا نبعده عنها هنقدر نهزمه. تقول لها شوري إن في كائنات بحرية كتيرة كده بتتنفس عن طريق الجلد بتاعها زي قنديل البحر مثلا. وبعد ما بتخلص كلامها بيجي لها فكرة إنها تحول واحدة من الطيارات بتاعتها لغرفة التبخير علشان لما تقبض على نايمور تبخر كل المية اللي في جسمه وتقدر تخلص عليه بسهولة. تطلب من ريري المساعدة في الأبحاث علشان تقدر توصل لعشبة البلاك بانسر. بعد فترة من الشغل والتعب بنشوف إن العينة نجحت أخيرا. بتنام شوري وبتساعدها ناكيا إنها تشرب الخلطة اللي عملتها لها علشان تاخد قوة البلاك بانسر، وبتبدأ تصنيع بدلة بلاك بانسر زي اللي كانت مع أخوها بالظبط. بعدها بتروح شوري لاجتماع القبائل بقيادة موبوكا، بتعرفهم إن حامي واكاندا رجع، وتكشف عن بدلة بلاك بانسر، وكلهم بيحتفلوا وبيكونوا فرحانين. بعدها القبائل كلها بتتحرك علشان يستدرجوه في مكان بعيد عن المية علشان قوته تبقى أضعف. والناحية التانية بيوصل لنايمور خبر إن في آلة تنقيب عن عنصر الفايبر نيوم موجودة في المحيط الأطلنطي. على طول بيتحرك نايمور بالجيش بتاعه على هناك، لكن أول ما بيوصلوا بيلاقوا الآلة طلعت صوت قوي عمل تشويش عليهم كلهم. بتكون دي خدعة من شوري وجيش واكاندا، وبيكونوا على سفينة متخفية علشان يبدأوا الحرب مع نايمور. فعلا بيبدأ الاشتباك بين الجيشين، وريري بتكون لابسة البدلة الخارقة بتاعتهم وبتساعد واكاندا في الحرب، وتقدر انها تطير لمكان عالي وبتصيب نايمور بطلقة. وساعتها بتتحرك شوري بغرفة التبخير اللي كانت مجهزة وبيقدروا يقبضوا على نايمور. وأول ما بتظهر بتشغل شوري كل أجهزة التبخير. وأول ما جنود واكاندا بيعرفوا كده بيقرروا الانسحاب بسرعة، لأن الهدف من الخطة دي كان القبض على نايمور. لكن بيوصل جنود تالوكان ومعاهم حيتان وبيضربوا قنابل مائية كتيرة على السفينة بتاعت واكاندا. السفينة كانت قربت تغرق بسبب اللي حصل ده. ساعتها الخبر بيوصل لشوري وبتبعت الإشارة لأوكايا وأنيكا وبتقول لهم اتحركوا. الاتنين بيظهروا بدل الإكسيو اللي صنعتها شوري، بيقدروا يدمروا جنود كتير من جيش تالوكان ويرجعوا السفينة زي ما كانت. بعدها بنشوف نايمور لما ضرب السفينة بالرمح بتاعه، الرمح عمل ضرر كبير لأنه مصنوع من الفايبر نيوم الخام. وساعتها بتتحرك شوري بالسفينة على الصحراء، وهناك بيحصل قتال كبير بينهم هما الاتنين. الناحية التانية بيكون جنود واكاندا متحاصرين من كل جنود نايمور، وخلاص بيكونوا شايفين انهم هيموتوا، لكن بيقرروا يحاربوا لآخر نفس ويقتلوا أكبر عدد ممكن منهم. الناحية التانية بتكون شوري قدرت تقطع الجناح بتاع رجل نايمور وبيكملوا القتال مع بعض، لكن بيقدر يضربها بالرمح وبيجري علشان يدور على مكان فيه مية بسبب الإصابات الكتيرة اللي حصلت له من قلة المية. ساعتها البدلة بتعالج الجروح بتاعت شوري وبتأمر السفينة انها تنفجر، والانفجار ده بيكون في ظهر نايمور وبيسبب له جروح كبيرة. وعلى طول بتجري شوري وبتمسك الرمح وتحطه على رقبة نايمور وبتكون هتقتله علشان تنتقم لشعبها من اللي عملوا فيهم. لكن بتظهر لها رؤية من والدتها بتقول لها تبين معدنها الأصيل زي ما أخوها عمل زمان، فبتقرر شوري انها ما تقتلهوش. لكنه بيتحركوا هما الاتنين مع بعض على أرض المعركة، ونايمور بينادي على الجيش بتاعه بيقول لهم ان القتال خلاص خلص وهنرجع على وطننا مرة تانية. وكل شعب واكاندا بيكون مبسوط ان شوري قدرت تنهي الحرب وتحقق السلام. وشوري بعدها بتصلح كل اللي حصل في الفترة اللي فاتت، بتساعد ريري انها تصلح العربية بتاعتها، وبتزرع عشبة البلاك بانسر في واكاندا مرة تانية بعد ما كانت مش بتزرع. بعدها بتتنازل عن حكم الموباكو لانها مش عايزة تبقى الملكة. بيشوف نايمور وهو في الكهف بتاعه وبيقول لبنته انهم دلوقتي بقوا متحالفين مع واكاندا اقوى دولة على الارض. والناحية التانية بنشوف روسو ورايح علشان يتنافس فيه حكم الاعدام، لكن وكايا بتقف قدام العربية علشان تمنع انها تعدي، تنقذ روسكا رد الجميل.
بعد كده بنشوف شوري لما قررت انها تروح على جزيرة هايتي تعيش هناك مع وانكيا، تحرق اللبس الجنائزي بتاعها زي ما امها كانت عايزة علشان تتخلص من كل الحزن اللي جواها وتبدأ بداية جديدة. وكده يخلص الفيديو بتاعنا النهاردة. لو عجبك ما تنساش دعمنا باللايك والشير للفيديو، وما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصلك اشعار بكل جديد بنعمله.